مرحبا شباب، وياكم عبد الرحمن من قناة عبدان تيوب. صحيح انا صار لي فترة ما منزل هواي مقاطع على اليوتيوب، بس منزل ال short videos اللي مصورها من زمان اللي انزلهن على التيك توك، لان والله العظيم دا اشتغل وشغل تدرون بيه شقد اليم اليم، فما اطول عليكم بالمقدمة. تدرون بي اكره المقدمات الطويلة، بسرعة ادش بالموضوع ونفوت بالزبدة. اني من المعجبين بابو لويس، قسم بالله الاغاني اللي ينزلهن باول ثواني، باول ساعات انا لازم اسمعها، واذا تعجبني احملها بالتليفون عندي. واذا تريدون اشوفكم الاغاني اللي بنزلهن على الجوال حقي. اليوم نزلت الاغنية تقريبا ما يقارب قبل ساعه، يعني كنت مشغول بالشغل وهسه يلا قاعد قدام الحاسبه، اول ما جاني الشعار قلت الا اسوي عليه رده فعل، اللي اسمعها واشوفكم ردة فعلي على الاغاني اللي هو ينزلهن. عظيمات عظيمات والله العظيم، الطاقة اللي فيها والحماس اللي فيها تحسسك انه ليش دا احكي، خلي افوت بسرعة بالزبدة. خلينا نسمع الاغنية اللي نزلها ابو لويس. تحياتي له كلي، تحياتي له والكل واحد يحبه والكل واحد يتابعه ول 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 ول، ما اعرف هذا، بس يعني هل ف 3 2 1، خلينا نشيك بالمقطع. ومن الشعارات ندخل على قناة ابو لويس، نسمح like قبل ما نسمعها. Damn my nigga، امي. الو، يا امي. كيف حالك شامو؟ طمني عنك. اذا انت بخير انا بخير يا امي. اوه، غريبة غريبة. انت بخير انا بخير. بس ترى راح تطلع دراما، ما ادري، حسيت دراما. حبيبي، وبس حبيت اطمن عليك. الله يرضى عليك ويسهل دربك وييسر امورك ويجعل السعادة رفيقك. امين. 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 يا امي. امين امين امين. يلا ديري بالك على حالك. اللهم يوفقه ويوفقنا احنا هم. كلنا نخبي جوانا الوجع، ربانا بنجمع اموال لا ترتاحي يمي، ما تفكري هانت علينا ايامنا، الفقر اذانا. ابو لويس ما متخيله كذا دراما. الوجع ربانا بنجمع اموال لا ترتاحي يمي، ما تفكري انه هانت علينا. هلا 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 هلا. الفقر اذانا نشف البوكيه. عبى حكي ما تعودش يفضفض، عقله ذكي بس لسانه مربط. يا اخي يا اخي يا اخي. وباب العتاب انكسر، القهر انصار، الوجع انقبر، بنمشي الليل انصاحب السار وضايق. روح هلا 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 هلا. الفقر مهدود الحيل مهدود. يا رجل يا رجل، شنو؟ حتى ما اخذ نفس، ما شهق، يعني حكاه المقطع مرة هيك لزقه واحده، لزقه واحدة هيك، شوف حبه واحده سنة نزلها ركض. يا رجل زين، خل اكمل. يعني هذا ترى مدح، ما يفهمني، انا قاعد امدح حاليا. خلينا نكمل. اللي في قلبك بين لي عيبي انا، من دون كلام اشر عجيبي انا، بنقول يا رب يسر لي دربي انا. آمين. يسر لي دربي. كنا نخبي جوانا الوجع، ربانا. ربانا زين. لا ترتاحي يوم. الابتسامة ما قاعدة تروح. طبعا هي الاغنية الكلمات حزينه، انما انا متحمس لان اشوف وجهه والله العظيم. كنا نخبي جوانا الوجع، ربانا نجمع اموال لا ترتاحي يومي، لا تفكري انه هانت علينا ايامنا. اخ يا رجل يا رجل. حان الاوان ندفع ثمن كل اللي كان مأذينا، تلاقي الحنان في كل مكان الا بدين الحاميها، وتدمع بس عمره ما يفيد الناس، مضغوط تصير الماس، فترة وتعدي ما تعيد لي ايام. اي شايف نجاحي بمنامي، سارق مكانكو حرامي، مش راضي في النص، هات القوة في القص وانا كاسر البص، هاد مقام. Damn damn, God damn، يا رجل يا رجل، شعري تخربط والله خلص. Damn، يلا قنبلة قنبلة، يعني يعطيك emotion الفيديو كليب، ردات فعله ما صعب العب، تمثيل تلاقي، ردات فعل تلاقي. عاش. فاكر والله خلصت الاغنية بسرعة، خلصت الاغنية بسرعة. Damn يا رجل، damn، شنو هذا يا رجل، شنو هذا؟ God damn، قسم بالله انا بدي اسمع وودي ارجع اسمع، ودي الاغنية كلش قصيرة، يعني انا هذا اللي مضوجني، يعني جديات جديات بدون مبالغه بدون مبالغه بدون مبالغه. الاغنية متكاملة، كلمات، صوت، موسيقى. انا النوع اللي اسمع، انا سميع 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 يعني، ويعني هواي اسمع رابريه. ف ابو لويس يعني موهبة مدفون، يعني الموهبة كانت مدفونة، مو هسه مدفونة، لا هسه يعني الله يوفقه الله يوفقه الله يوفقه. قسم بالله من اشوفه كذا دا يبدع ودا ينزل محتوى قوي ودا ينزل، هو يعني متفق من زمان ويا المتابعين اللي انا اعتبر واحد من متابعينه انه هو راح ينزل لنا يعني سلسلة مال اغاني راب هو اللي كاتبها حسب ما اذكر. يعني قسم بالله يعني امتعني امتعني، يعني اللهم يوفقه وينجحه واشوفه باعلى المراتب. انا فقط محب له، محب اسمع اغانيه ومحب اشوف مقاطعه ومتابعة تقريبا من زمان. فيعني اللهم من نجاح لنجاح، من موافقيه لموافقيه، كل مقاطع اني اشاهدها واني مبتسم. ما فد يوم يعني سمعته مسوي مشكلة، ما فد يوم مضوج احد، يدعم الكل، يحب الكل. وبالاضافة بالاضافة بالاضافة انه هو يعني وجهه بشوش يا اخي، والله بس تطالع بنص ملامحه لا اراديا تبتسم، لا اراديا تبتسم، هيك كشرته هيك بالوجه، سبحان الله. يعني ما تحسه انسان نخصه. هاي اتمنى له الموفقيه والنجاح، ويا ربي اشوفه باعلى المراتب. فعلا يستحق، ادب واخلاق ومحتوى، زائد متواضع. هذا الرجل متواضع جدا، اللهم يسعده ويوفقه يا رب. كان وياكم اخوكم عبد الرحمن من قناة عبد الله يوتيوب. شكرا لكل شخص اللي يتابعني الحين، وشكرا لكل شخص وصل لهاي الدقيقة، واتمنى المقطع عجبكم. like واشتراك، تفعيل الجرس، واكتبوا اي شيء يعجبكم. اشوفكم بالمقاطع الاخرى. Peace، في امان الله.